ليكي يا بنت، إذا أنت هون مهاممتك سمعتك مو مشكلة، بس نحن هون ناس محترمين وما بنضايق حدا، فهمانة؟ ليكي خالتي، أنا عم صرخ عليها لأنه هي ما عم تحترمني. خلص خراسي، ليش بتحبي تجادلي كثير؟ شو هذا اللي علموك إياه أهلك؟ هن علموني احترم الكبير والصغير وكون منيحة مع كل العالم، بس إذا حدا اتهمني بشي مو عاملته بدي أضربه. ها؟ شفتي؟ رجعتي لهذا الحكي السيء، ما بيصير. بس قلت بدي فرجيها، وكمان ما شفتيها كيف صرخت؟ وكانت عم تأشر بإيدها وتقول عني حرامية، كيف بدي اسكت لها بعد هالحكي اللي قالته؟ هي كان معها حق وما غلطت بكلامها، لأنه أنت حرامية، أنت سرقتي ابني مني. من لما أنتوا تزوجتوا هالزواج المزور سرقتي قلبه وحياته منه، وهو راكد وراكي من مكان لمكان مثل المجنون ومو مهتم بحدا، نسيان كل شيء لدرجة إنه نسيان أمه. واللي عملتيه بسبب أنانيتك وبس، مو هيك؟ كذابة. ابني صار يمشي ورا كلامك ويعمل اللي بتقوليه، قدرتي بكل سهولة تضحكي عليه وتوقعيه بشباكك. لا خالتي أبداً. كيف لا؟ بعرف إنه ابني بحبك واعترف لك بكل شيء، بس أنت شي مرة قدرتي تقولي له إنه أنت بتحبيه أو حكيتي له شي كلمة حلوة؟ احكي، إذا كنت عم بحكي شي غلط قولي. يلا احكي لي شو في عندك حكي، يلا. حتى بدون ما تحكي نحن كاشفينك منيح. لما شفتي راتب ابني وغرفته وكل هالعز اللي هو عايش فيه ما تركتيه ولا فرقتيه من لما اجيتوا على لندن. بجوز هالموضوع تافه وما مهم بالنسبة إلك أبداً، بس أنا كتير خايفة على ابني لأنه مصدق كل كذبك ومأسور فيكي. أنت ليش عم تعملي هيك؟ ليش عم تكذبي على ابني؟ يلا قولي لي ليش؟ قولي لي أنت مين وشو اسم عيلتك؟ احكي أنت مين بتكوني؟ مين هن أهلك وشو بيشتغلوا؟ احكي لي، يلا احكي لي، احكي لي هلا، يلا قولي لي اسمهم. اعطيني شي معلومة وحدة، اعطيني رقم تليفون، ايه اعطيني رقم تليفون أهلك وأنا رح أحكي معهم هلا، اعطيني رقمهم. ايه خالتي، يمكن أنا بنت مو منيحة، بس مو سيئة مثل ما أنا كنت مفكرة. لا تعملي حالك عم تبكي منشان أشفق عليكي، خلص. هيك حركات ما بتمشي معي. هالجيت يمكن يشفق عليك ويتعاطف معك إذا شافك عم تبكي، بس أنا ما بيهمني هالشي. خبرتي بالحياة أكثر منه، لأني بعرف منيح العالم اللي مثلك واللي شغلتها تضحك على الناس. قال عم تورجيني دموعها. صحيح، أنت ليش اجيتي على لندن؟ هربتي من بيت أهلك؟ أنت هربتي من بيت أهلك. بعدين كيف رضيتي على حالك تتزوجي ابني دالجي زواج على الورق وبدون حتى ما تعرفيه؟ احكي لي، لك احكي شيء، بترجاكي تحكي لي ليش علقتي ابني فيكي؟ مين بتكوني ومن وين طلعتي لنا؟ ليش قلبتي لنا حياتنا؟ من شان الله احكي شيء، من شان الله قولي شو السبب، بترجاكي قولي، قولي لي شيء، احكي. واقفة عندك لوين رايحة؟